هل شاهين هو القاتل؟ اللي جاية مفاجأة محدش كان يتوقعها أبداً. في أسرار بتظهر واحدة ورا التانية وصدمة ورا التانية بتضرب القصر كله. يا ترى مين الشخص اللي عالية تعرفت عليه وليه شيهان رافض تماماً إن نارة تتجوز من شاهين؟ في سر كبير مستخبيه، وسر تاني عالية لسه فكرته لما شافت الشخص ده. صداقات بتتدخل بشكل غريب وبتقرر إنها تطرد عالية من القصر. بس الغريب أكتر هو دخول مينا للمكان ده في نفس الوقت. ومينا مش جاية بهدوء، لأ، دي جاية بتهديد واضح. يا شيهان يتجوزها، يا إما هتقول لأجمل إن بوران هو ابنه الحقيقي. ومش بس كده، أجمل بقى عنده خطة مرعبة، ناوي يقتل صداقات وينتقم منها أشد انتقام. ديمير فقد والده نديم وجواه نار الانتقام مولعة. بس السؤال هنا، ديمير هينتقم من شيهان ولا من أجمل؟ والأخطر من كده، في هجوم هيحصل وهنودع في نهايته شخص محدش كان متوقع نهايته كده. تابعوا الفيديو للآخر علشان نعرف هل فعلا شاهين هو اللي قتل بوران؟ ومين الشخص اللي هنفقده في آخر حلقة من المسلسل؟ قبل ما نبدأ، عندكم دقيقة؟ لو لسه مش مشتركين في القناة، يلا اشتركوا دلوقتي وفعلوا الجرس علشان ما يفوتكمش كل جديد، واعملوا لايك لو الفيديو عجبكم. الفيديو النهاردة مليان أحداث مش هتصدقوها، أسرار هتتكشف وتطورات هتخليكم في حالة صدمة. تابعوا التحليل معانا للنهاية علشان ما يفوتكمش أي تفاصيل، واكتبوا لنا رأيكم في الكومنتات، عايزين نسمع أفكاركم. يلا بينا نبدأ. للأسف زي ما كنا متوقعين، من اكتشفت السر الخطير. دينيز هو حفيد أجمل، وده بالنسبة لها كان بمثابة الورقة الرابحة اللي قررت تستخدمها ضد الكل. راحت على القصر وبدأت تهدد عالية وصداقات، يا إما عالية تخرج من القصر فوراً، يا إما هتفضح السر وتقول للكل. صداقات ما سكتتش، إياكي تفكري تقولي لأي حد عن الموضوع ده. لكن هل مينا هتسكت؟ لا طبعاً، واضح إنها ناوية تضغط عليهم كلهم وتطلب إنها تفضل موجودة في القصر، وبالمقابل عايزة شيهان يتجوزها. ولو ده حصل، هي مش هتقول السر لأجمل. لكن المفاجأة الكبرى، الكل بيتصدم لما أجمل يدخل القصر فجأة وبيخرج من السجن بدون أي مقدمات. وده بيخلي عالية تنهار من الخوف، لأنها عارفة إن لو مينا قالت إن دينيز هو حفيده ممكن ياخده منها. وهنا عالية بتبدأ تفكر إنها تسافر وتهرب بالولد. بس خلي بالكم، في حاجة مهمة جداً ورا قرار شيهان. ليه طلب إن نارا متتجوزش من شاهين؟ في سر كبير مستخبي ورا الرفض ده. تابعوا الفيديو للآخر وركزوا كويس في النقطة دي، لأن وراها أسرار كتير جداً ممكن تغير كل الأحداث. الكل بيتفاجئ بخروج أجمل من السجن. دخوله المفاجئ للقصر بيقلب كل الموازين، وهو أول ما بيشوف صداقات بيبصلها بنظرة كلها غضب وبيقولها بكل برود: أنا رجعت علشان أخلص حساباتي، رجعت علشان أنتقم من كل اللي أذوني، وأول واحدة أنت يا صداقات. أجمل مش راجع يهزر، راجل ناوي على انتقام ما يعرفش رحمة، ونظراته بتقول إن اللي جاي هيكون نار. بس الصدمة الأكبر، أجمل هو القاتل الحقيقي لبوران. يعني كل اللي فات وكل الاتهامات وكل الشكوك كانت بعيدة تماماً عن الحقيقة. بيقول إنه مش هيسيب حد من اللي شاركوا في أذيته، وخصوصاً شيهان وكايا، الاتنين على قائمة انتقامه. وبيقولها بصراحة. الجزء التاني من اللعبة لسه هيبدأ، والمرة دي مفيش رحمة. فجأة الكل اتفاجئ لما عرف إن كايا خرج من الحادث، بس مش طالع من غير جراح. إصاباته سطحية، بس لازم يتنقل على المستشفى عشان يتعالج. الخبر ده كان صدمة كبيرة لديمير، اللي مش بس اتصدم، ده قلبه وقع لما عرف إن والده نديم مات. صدمة كبيرة خلت دماغه تتلخبط، وابتدت شكوكه تنمو، خصوصاً لما عرف إن عيلة البورا هم السبب في موت أهله وأحبائه. ديمير ما قدرش يمسك نفسه وقرر إنه ينتقم من كايا، لأنه اعتقد إنه هو اللي قتل نديم. لكن هنا بيجي دور شيهان، اللي حاول يهدي ديمير ويقنعه إنه لازم يدور على الحقيقة بعيد عن الظنون، ويكتشف مين اللي استغلهم وخدعهم وخلاهم يصدقوا إن نديم هو القاتل الحقيقي. وبدأ تعاون قوي بين شيهان وديمير، هدفهم مش بس الانتقام، لكن اكتشاف الحقيقة كاملة. وفي النهاية المفاجأة الصادمة، القاتل الحقيقي مش حد تاني غير أجمل. ده معناه إن أول شخصية هنودعها في الموسم الأول هي نديم. بس السؤال اللي بيحيرنا كلنا،
مين الشخصية التانية اللي هتودعنا في المسلسل؟ تابعوا معايا للنهاية عشان نعرف كل حاجة. تشيهان في موقف صعب، عارف سر كبير، طلب من عليا تتصل بنارا وتقولها بكل وضوح متتجوزيش شاهين. بس ليه؟ القصة مش سهلة ولا بسيطة، لأن تشيهان اتأكد من حاجة صادمة، إن أجمل هو القاتل الحقيقي لبوران. أما شاهين فهو مش القاتل ولا له يد في أي أذى حصل، وهو نفسه مش عارف الحقيقة دي، ومش عارف إن والده أجمل هو اللي تسبب في كل المصايب دي. عشان كده بالنسبة لتشيهان زواج نارا من شاهين ده مستحيل ينجح أو يستمر، لأن الحقيقة لما تطلع هتفرق بينهم جامد. لكن للأسف الوقت فات، والمفاجأة الصادمة إن نارا وشاهين اتجوزوا بالفعل وأصبحوا زوجين قدام الكل. وبعد الجواز نارا بتكتشف الصدمة اللي قلبت حياتها، إن أجمل هو اللي قتل أخوها بوران. قصة شاهين ونارا كانت دايماً مليانة صراعات، كل ما يقتربوا من بعض ويصدقوا إنهم أخيراً هيبقوا مع بعض تظهر لهم صدمة غير متوقعة تفرقهم تاني. لكن دلوقتي الموضوع مختلف، هم بقوا زوجين أمام الكل، وده بيعمل صدمة كبيرة جداً لكل اللي حواليهم، خصوصاً صداقات وأجمل نفسه، وكمان للتشيهان اللي هو كان السبب الرئيسي في زواجهم ده. عليا في يوم مش عادي فجأة بتتفاجئ بشخص غريب. الشخص ده مش معروف لأي حد، لكن من النظرة الأولى بتحس إن في حاجة مش طبيعية. الصدفة لعبت دورها، وعالية فجأة بتشوفه وبتعرفه من مكان بعيد. ده الراجل اللي كان مع بوران في الحادث اللي غير حياة الكل، واللي كانت موجودة فيه وقتها. يعني مش بس راجل عادي، ده شخص عنده علاقة كبيرة بالأحداث الغامضة اللي حوالين موت بوران. الراجل ده اسمه حمادة، وده مش مجرد واحد عادي، ده من رجال أجمل اللي بيشتغلوا معاه في كل الخفايا والأسرار. ودلوقتي وجوده في القصر معناه إن خطط أجمل داخلة في مرحلة جديدة وخطيرة جداً. هتقولي تشيهان أنا أعرف الشخص ده، شفته مع بوران في الحادث وكان حاضر وقت موته كمان، هو السبب في كل اللي حصل. تشيهان ما استنى لحظة، بس حمادة كان أسرع منه وبدأ يهرب بكل الطرق. الهروب ده زاد من توتر الجو، والكل بدأ يخاف من اللي ممكن يحصل بعد كده. في اللحظة دي عليا بتحس إن حياتها وحياة ابنها بقت في خطر كبير، خايفة جداً إن أكمل ياخد ابنها منها بأي طريقة، خصوصاً مع كل اللي عرفته دلوقتي. مفيش قدامها غير قرار واحد، تهرب. بتجهز نفسها وبتقرر تهرب بعيد عن القصر، بعيد عن كل الخطر اللي حوالينها عشان تحمي ابنها بكل قوتها. لكن الموضوع مش هيكون سهل، لأن لما تشيهان يعرف باللي بيحصل مش قادر يسيبهم يهربوا كده، بيركض وراهم للمطار عشان يحميهم ويوقف أي خطر ممكن يهددهم. تشيهان بيجمع كل شجاعته وبيروح لعالية وبيقولها كلام من قلبه كله مشاعر وصراحة، بيقولها بكل وضوح: عالية لازم تعرفي الحقيقة، أنا بحبك وسأقف في وجه العالم كله عشانك. لكن عالية كانت لسه مترددة، بتقوله: تشيهان خلاص انتهى كل شي بينا. بس رغم الكلام ده اللحظة دي بتحصل حاجة ما كانش حد متوقعها، بينهم حضن طويل وبعده قبلة صادقة بتغير كل حاجة بينهما. عالية بقت محتارة بين قلبها اللي بيدق بشدة وبين عقلها اللي خايف عليها وعلى ابنها دينيز، الخوف من المستقبل ومن اللي ممكن يحصل لهم. لكن تشيهان بيطمنها بكلامه القوي: وانتوا تحت حمايتي ومفيش حد هيأذيكم مهما حصل. الكلام ده بيخلي عالية ترجع تفكر تاني، وبتقرر ترجع معاه على القصر عشان تكون في أمان جنب اللي بيحبها وبيحميها. بس وهم راجعين فجأة بتحصل أكبر مفاجأة تغير مجرى الأحداث. زي ما شفنا في مسلسل الهيبة، الأحداث بتتصاعد بسرعة والمدينة البعيدة مش هتخلص زي ما توقعنا. هيحصل هجوم مفاجئ وصادم جدا مش هنقدر ننساه بسهولة، والمكان هيكون على الطريق. وهم راجعين للقصر عاليان وتشيهان في سيارتهم، فجأة الهجوم، كل ده بفعل أجمل اللي بدأ ينتقم بدم بارد ومفيش رحمة خالص. في اللحظات دي تشيهان بيبذل كل جهده عشان يحمي عالية ودينيز، وبيحاول يهرب بيهم من وسط النار والرصاص اللي مش بيهدأ. لكن للأسف في وسط الفوضى دي مظفر، الراجل اللي كان دايماً سند وظهر قوي لتشيهان وبيضحي بنفسه عشان يحمي اللي بيحبهم، بيصاب إصابة خطيرة ومش هيقدر ينجو. وبنودع مظفر في آخر الحلقة، الشخص اللي كنا بنحبه، اللي وجوده كان دايماً بيخلينا نحس بالأمان، بيترك أثر كبير جوه قلب تشيهان وجوه كل واحد فينا. دي نهاية الأحداث،
النهاية اللي هتخلينا نستنى بفارغ الصبر الحلقة الأخيرة. تابعوا معايا الفيديو الجاي، هنحلل الحلقة الأخيرة من مسلسل المدينة البعيدة. وشكراً لكم على المتابعة. سلام.